ki utanayı tobe zaman kesme de kurdun benim kesme de kurdun benim kurd jindin şimdi be takibi ala buradan şimdi be takibi ala buradan hem kurdun rengi koru şureşin sevdikün günadiyan medalişan sevdikün günadiyan medalişan kesme de kurdun benim kesme de kurdun benim kurd jindin şimdi be takibi ala buradan şimdi be takibi ala buradan hem kurdun Meryavut ey müslimin bil iman fadiman her iştiman bil iman fadiman kurdu Kurdistan kesmedi kurdunları kesmedi kurdunları kurd jindin şimdi be takibi ala buradan şimdi be takibi ala buradan Ravi kurd ra bu yeser fi ve şiran Babıkıyla çizdikin taci cihan Babıkıyla çizdikin taci cihan kesme be kurdunları kesme be kurdunları kurd jindin şimdi be takibi ala buradan şimdi be takibi ala buradan Kurdunum hep hazır o amadene can feda ne can feda her can feda can feda ne can feda her can feda مساء الخير ومرحبا بكم أينما كنتم مشاهدي في تي في الأكارم. منذ عقود كثيرة نسمع يا أحبائي الأفاضل بمصطلح وجملة الشرق الأوسط الجديد، وكأن القديم لم يعد له وجود سواء بمشاكله وآلامه العديدة، أو تفهم تلك الرؤية بأنها الخطوة الجديدة الجدية لدى الفرقاء أو مكونات المنطقة مع المجتمع الدولي وعلى رأسهم الدول الكبرى المتحكمة بمصير ومستقبل منطقتنا بنضوج رغبتهم في إنهاء الصراع أو الصراعات المدمية بغية إحلال السلام والاستقرار لها ومنها لباقي أرجاء المعمورة، وذلك عبر إخماد الثورات أو الأزمات الناتجة عن ما سمي بالربيع العربي، متجاهلة سواء عن سوء الدراسة والفهم لأبعاد أزمات المنطقة أو عن قصد وتعمد سياسي لمشاريع أخرى تخدم مطامعهم الكبرى، وهو الأرجح بتأجيل الحل النهائي لأكبر وأهم القضيتين بالمنطقة، واللتين إذا لم تحلا وفق إرادة شعوبها والمتوافقة مع كافة الشرائع السماوية والمواثيق والعهود الدولية الصادرة عن مؤسسات هيئة الأمم المتحدة، فإن كل بوادر الأمن والاستقرار الإقليمي والعالمي ستكون هشة وبداية جديدة لتوترات وكوارث أخرى أعظم من سابقاتها ونتائجها على السلم ونتائجها الهلاكية ليس على تلك القضيتان وهما القضية الكردية والفلسطينية، وإنما على السلم والأمن الإقليمي والدولي العام، واللتان إذا لم ولن تحلا حلا عادلا يحققان آمال وطموح شعبيهما فإن المصير الأسود والأعظم لقادم لا محالة منه. وحول تلك القضيتان وتأثيراتها المباشرة وغير المباشرة على وضع منطقتنا والشرق الأوسط الجديد المخطط دوليا سنستضيف الأستاذين الكريمين، وهما السياسي الفلسطيني أسامة الرملة، وهو شخصية وطنية سياسية فلسطينية من مواليد الكويت عام 1958، ودرس الثانوية العامة في القاهرة، وتخرج من كلية الهندسة الزراعية جامعة تشرين بمدينة اللاذقية السورية، وشغل منصب رئيس اتحاد طلبة فلسطين من عام 78 إلى عام 1983، وسياسيا كان عضو بحركة فتح الفلسطينية من عام 1976 لغاية عام 1986، وأيضا كان عضو في بدايات حركة معا من أجل سوريا حرة ديمقراطية،
ولكن معا ما طولت كما يقول الأستاذ أسامة. أهلا وسهلا بك أستاذ أسامة. اهلا بك. نورتنا اهلا شاشة فيس تي في. يا اهلا استاذ سليمان، يا اهلا بكم جميعا. يسعد اوقاتكم باختلاف توقيت الجميع. اهلا وسهلا. الله يسلمك. كما نرحب بضيفنا الآخر الدكتور وليد شيخو، وهو أكاديمي وسياسي كردي سوري معروف من منطقة عفرين جاي برمانج، ومغترب بألمانيا منذ ما يقارب 30 سنة، وقيادي سابق بالحركة الكردية السورية، وعضو سابق أيضا في لجنة العلاقات الخارجية بالمجلس الوطني الكردي، ويحمل شهادة الدكتوراه بالهندسة المعلوماتية، وحاليا رئيس جمعية مالا عفرين بألمانيا، يعني بيت عفرين. أهلا وسهلا بك دكتور. مساء الخير نورت شاشة فيس تي في. مساء الخير أستاذ سليمان، مساء الخير لك ولضيوفك ضيفك أستاذ أسامة رملي، اهلا بك. وللسادة المشاهدين يعطيكم العافية. أهلا وسهلا، نورتنا. اهلا بك. كما باسمكم جميعا ضيوفي الكرام وباسم كل مشاهدي ومتابعي فيس تي في، نشكر من في الكنترول وهم الأستاذ الشاعر عبد الخان بالداري والكاتبة رقية حاجي، كما نشكر عبد الباقي الحسيني الذي دائما معنا في برنامج حواراتنا، كذلك يسرى زبير الآن غائبين، الأستاذ عبد الباقي بداعي السفر، إن شاء الله عودة قريبة موفقة، ويسرى آخر جرعة لقاح كورونا، نتمنى السلامة لها والعودة واللقاء معنا في الخميس القادم. أستاذ أسامة، سنبدأ معك أولا بالتعريف بالكرد والفلسطينيين. التعريف بالكرد والفلسطينيين من هم؟ ولماذا للآن لم تحل قضاياهما القومية والوطنية؟ يعني هذا يعني مثل ما بتقول أدرنا يعني إذا كان الكرد والعرب عموما يعتبروا أنه لهم تاريخ مشترك منذ قرون، هذا التاريخ استمد بالتمازج حضاري وتعايش وتعاون وتواصل. فالعلاقة الكردية الفلسطينية تحتل كانت عبر التاريخ موقع الصدارة في ضمن هذه العلاقات، وبتأخذ منها موقع القلب تحديدا. فكانت في علامات بارزة بتاريخ الشعبين من أحداث ومن تقاطعات ومن لقاءات شهد عليها التاريخ بشكل كثير كبير. ما في مدينة بفلسطين، ما في بلدة بفلسطين إلا وترابها بيحتضن رفات شبابنا الأكراد الموجودين في كل مكان كانوا عبر التاريخ. تسلم. سنعود إليك دكتور وليد. إذا أولا لك إضافة على ما قاله أستاذ أسامة، وأيضا أنت سياسي وأكاديمي كردي وقيادي سابق بحزب الاتحاد الشعبي، وكان له علاقات وثيقة بالنضال الفلسطينية، لماذا لم تنجح تلك العلاقات بين الحركة الكردية والفلسطينية، وأنتما تناضلان لأجل هدف واحد وهو حق تقرير المصير لشعبكما؟ دكتور، صوت من عندك، يمكن أنت حاطط صوت صامت، افتح الصوت. آسف على مرة ثانية. برحب بكل الحاضرين والمشاهدين الأعزاء. بالنسبة بس تصحيح صغير، أنا لم أكن في حزب اتحاد شعبي، لكن كنت في حزب آزادي. هو يعني بمرحلة اتحاد شعبي لم أكن في هذا الحزب. في مرحلة تشكيل آزادي يعني بعد 2005 كنت في الحزب الآزادي، وهو امتداد لحزب اتحاد شعبي. ولكن تعرف القصة كيف هناك تسمية جديدة وهناك
طرف آخر حزب اليسار انضم إلى الحزب وشكل وحدة باسم حزب آزادي 2005. تصحيحا إضافة للكلام أستاذ أسامة، الأكراد في فلسطين أو في مدن الفلسطينية أو الكرد في مدن الفلسطينية ليسوا كرفات فقط، بل هناك أحياء ما زالوا على قيد الحياة، وهناك أكثر من 250 ألف كردي في منطقتي الضفة الغربية وقطاع غزة، بالإضافة إلى نفس العدد من الكرد اليهود في إسرائيل. يعني مجموع الكرد في منطقة إسرائيل والضفة الغربية وقطاع غزة منطقة السلطة الفلسطينية إذا جمعناهم مع بعض يشكلون نصف مليون إنسان، وهؤلاء هم جذور طبعا تاريخية من حملات من المجموعات التي رافقت القائد صلاح الدين أيوبي وسكنت هناك، وحتى هناك أحياء لا تجد مدينة في قطاع غزة أو في الضفة الغربية أو في إسرائيل لا تجد مدينة إلا وهناك حارة باسم حارة أكراد أو حارة حتى الكرد. الأزمة الأخيرة اللي صار، حتى الأزمة الأخيرة اللي صار بيت بالشيخ جراح. الشيخ جراح نعم إضافة لما تفضلت أستاذ سليمان. الشيخ جراح بالمناسبة هو الطبيب خاص للقائد صلاح الدين أيوبي، كان اسمه شيخ جراح، والطبيب الذي داوى الملك بريطانيا قلب الأسد هو يعني بعته صلاح الدين له ليداويه، واسمه شيخ جراح. والحارة هي شيخ الجراح اللي صارت عليها مشاكل، هي بالأصل حارة كردية على فكرة. يعني فلذلك أقول أن العلاقات الكردية في المنطقة هي علاقات تاريخية لها امتداد قرون، إذا لم نقل آلاف السنين، هي قرون بشكل أكيد. يعني أنا قبل فترة يعني طبعا الوقت البرنامج لا يسمح، بس بمختصر سأقول بعض العائلات الحالية التي تعيش في منطقة الضفة الغربية، يعني هناك أسر الأيوبية كبيرة، هناك عائلة إمام، عائلة زعرور، عائلة دارملة، عائلة سيف، عائلة الموسى، عائلة القيمرية. القيمرية هي كمان منطقة في دمشق، يعني حارة القيمرية معروفة، يعني حارة قديمة، حارة كردية يعني كمان في دمشق. عائلات في مدينة قدس هي من العائلات التي تسكن الضفة الغربية. بالنسبة للعائلات التي تسكن في إسرائيل يعني حدث ولا حرج كما يقولون، هناك جالية ضخمة جدا وأغلبهم يسكنون حارات كردية. وآخر رئيس للبرلمان الذي نجح ورئيس كنيسة ميكي ليفي هو من أحد أبناء هذه الحارة، يعني رئيس الكنيسة الحالية هو كردي ويعتز بكرديته، عاش وترعرع في أسرة كردية في حارة كردية. يعني هذا لماذا أسرد هذا التاريخ؟ هذا التاريخ هو يعني هذا التاريخ اللي يجب أن نستفيد منه. هناك يقول يعني بلاتفورم أو قاعدة أساسية للعلاقات بين هذه القوميات وهذه الشعوب، يجب أن نستفيد منها في بناء شرق أوسط الجديد. بالمختصر أقول هذه الجملة. نعمل ذلك. أستاذ أسامة، لنأتي إلى الشرق الأوسط الجديد. الشرق الأوسط الجديد مفهوم قديم ولكن بطرح جديد يطرح بالآونة الأخيرة، يعني أصبحنا نسمعه يوميا هذا المصطلح، وخاصة بعد اندلاع ما سمي بالربيع العربي، أنه يجب أن الشرق الأوسط يكون مستقرا، كأن الشرق الأوسط ولن تستقر إلا بإخماد الثورات وتكريس حكم الدكتاتوريات، متناسين أن أهم قضيتين في الشرق الأوسط إذا لم تحلا هما القضية الكردية التي فعلا يعني أكثر ألما من القضية الفلسطينية، حيث يعيش الكرد ووطنهم مقسم بين 4 دول، بينما فلسطين له مشكلة فقط مع دولة إسرائيل، محتلة من دولة إسرائيل، والتي تعتبر لو المقارنة مع الدول التي تحتل كردستان تعتبر دولة
في قمة الديمقراطية من حيث الممارسات التي يجري مع الكرد في سجون الأنظمة الغاصبة لكردستان، وبنفس الوقت في سجون الاحتلال الإسرائيلي. فنرى فارقا شاسعا. أستاذ أسامة، هل يعني الشرق الأوسط الجديد هل يمكن أن يحل أزماته ويستقر وإذا خمدت الثورات العربية أو ما سمي بالربيع العربي، أم يجب أن يكون هناك حل لأساس المشكلة القضية الفلسطينية والكردية؟ استاذ سليمان، الحقيقه في عندنا هون يعني اي تحرك استاتيك سياسي في المنطقه بيؤدي الى تغيرات يعني مفصليه. هذا بده وضع محلي وبده وضع اقليمي ووضع اقليمي. بالتاكيد احنا اليوم يعني الفتره اللي عشناها هي كانت نتاج الحرب العالميه الثانيه، عفوا سوري، الحرب العالميه الاولى، وما ركبت عليه المنطقه نتيجه القوى التي انتصرت في هذه المعركه، وبالتالي تحددت خريطه المنطقه الجغرافيه، ووقعت الماساه على شعب فلسطين وعلى الشعب. يعني كانوا ضحيه ونتيجه هذا التقاسم اللي حصل بعد الحرب العالميه الاولى. الحالتين تميزوا، يعني الحاله الفلسطينيه هي اكثر من الاحتلال، هي حاله الغاء. كما الاكراد مورست عليهم حاله الالغاء، يعني الغاء الهويه، الغاء الذات، من هاي فكره الالغاء. استطاع الفلسطينيين انه يثبت وجودهم كحاله موجوده. لا يعني اليوم بنشوف اسرائيل بعد 100 سنه من محاوله الالغاء لم تنجح في تحقيق. نفس الحاله بنشوف المحاولات الدول الخاصه بكردستان في محاوله الغاء لكنها لم تنجح. بالتاكيد هذا كان نتيجه نضالات، ونتيجه الاراده، ونتيجه واقع موجود لا يسمح بهذا الالغاء. حاليا كيف ممكن التعامل معه؟ صحيح الحاله الفلسطينيه انتجت حاله بائسه في الضفه الغربيه وغزه، والحاله الكرديه انتجت حاله يعني تتشابه بدرجات ما، يعني مش مجالنا المقارنه اليوم بيناتهم، لكن يعني ممكن نقول خطوات اولى، او يعني مؤشرات، بلا ما نقول خطوات، مؤشرات على امكانيه تطور هذه المؤشرات الى واقع فعلي. هاي بتحتاج تطورها، تحتاج الى عوامل مختلفه، يعني ممكن نحكي فيها بالتفصيل بعدين. بخصوص مساله الربيع العربي، الربيع العربي كمصطلح انا هون بحكي كمصطلح، انا بقناعتي انه مصطلح خاطئ. الربيع كلمه الربيع تاتي بمعنى الايجابي، تاتي بمعنى حاله البناء. ما حصل في منطقتنا هو ثوره غضب، هو ثورات غضب، جماهير غضبانه من كل شيء، ما يعني وصلت لمرحله غير قادره على تحمل هذا الواقع من الاستبداد، هذا الواقع من الفساد، هذا الواقع من من سحق الكرامات. فثارت الجماهير، ثارت وهي تدرك ماذا لا تريد ولا تدرك ماذا تريد. انا بحكي بشكل عام. تمام. طبعا الان قلنا ما سمي بالربيع العربي، ولم نقل الربيع، قلنا ما سمي بالربيع العربي. بس هي كلمه كمان ما سمي تعني رفضها. تماما. فانا لا انا يعني انا مع تصويبها، يعني ليس مع الرفض وليس مع القبول، مع التصويب. فهذه مش هطول كثير في هاي الفكره، بس هاي ثورات ولا تستطيع ان تبني. فالبناء يحتاج الى ادوات، وهذه الادوات مفقوده. هاي الفكره بس اللي حبيت بس اصوب فيها. استاذي المقصد يعني هلا لو نعود الى بدايات الازمه الفلسطينيه او المساله الفلسطينيه، وباول قرار طلع عن هيئه الامم المتحده في 47 يعني اقر
وجود دولتين، أقر وجود دولتين إسرائيل وفلسطين، وآنذاك إسرائيل قبلت بذلك، ولكن الفلسطينيين معهم حكام العرب وحتى الشعوب العربية رفضت وقالت بدنا كل فلسطين. والآن العرب كلهم مع الفلسطينيين يبحثون عن ربع ذلك القرار ولم ينالوه. لماذا نحن دائما أصحاب مشاريع فاشلة؟ اوكي، هو بشكل عام كون احنا فاشلين فبالتالي ما حتى يعني ما عندنا موضوع عادي، بس كمان تصويب اسرائيل لم تقبل بقرار التقسيم. اسرائيل لم تقبل بقرار التقسيم، لم ترسم حدودها لليوم لحد الان. في يعني كانت الامم المتحده قادره، وامريكا وبريطانيا الراعيتين يعني او الحاميتين لاسرائيل انذاك ولليوم كانت يعني مصممه انه تصير دولتين. اوكي، بهذا الموضوع الحقيقه ما يعني انا عشان طالما بنحكي بالشرق الاوسط ككل يعني او بالشرق المتوسط، بالحقيقه بريطانيا لما اوجدت اسرائيل يعني ما اوجدتها يعني هذا التحالف اللي حصل ما بين الحركه الصهيونيه وما بين المملكه، ما بين بريطانيا العظمى التي لا تغيب عنها الشمس. هذا التحالف ما بين مجموعه صغيره وبريطانيا العظمى بالتاكيد انتج شراكه. هذه الشراكه لا يمكن ان تكون متكافئه بين شريك عظيم ضخم وشريك صغير. هذه الشراكه بالتاكيد كانت بخدمه الشريك الاكبر. يعني الشرق المتوسط اساسا بالنسبه للغرب اهميته كانت عبر التاريخ انه منطقه عبور لتجارتهم مع الهند والصين تحديدا، يعني قبل قناه السويس. تراجع بعد قناه السويس، بس كانت هاي اهميه المنطقه. احنا ما كان النفط عندنا، احنا منطقه الشرق المتوسط منطقه فقيره اقتصاديا، ليست منطقه انتاج زراعي ضخم او حتى حرفي. كان انا بحكي بالتاريخ. فانا بقناعتي بريطانيا لولا قناه السويس ولولا مصالح اخرى لما كانت اوجدت اسرائيل. فاسرائيل ما اوجدت لحل مشكله لليهود، اوجدت لحل مشكله لتقديم خدمات للبريطانيين. المشكله في اسرائيل كما هي في جنوب افريقيا، هدول كيانات غربيه، واحده وجدت في افريقيا وواحده وجدت في اسيا، فبالتالي هم خارج النسيج المنطقه. يعني لما بنحكي مكونات انا ما بفضل عباره مكونات، انا بفضل عباره نسيج. يعني حتى في الموضوع الكردي العربي احنا نسيج مشترك يتلون والاسرائيليين، خلينا نكون واقعيين، والاسرائيليين نسيج مشترك. يعني العبرانيين تاريخهم يعني هم هون في خلط ما بين الاسرائيليين والعبرانيين. اللي اجى على فلسطين هو احتلال اوروبي تحت عنوان يهودي، وليس يهود المنطقه. هلا اختلف الموضوع بعدين اخذ اشكال ثانيه، بس يعني بس ضل لحد اليوم عنوانه الاساسي لا هو وجود اوروبي. يعني هو جزء من سيطره الرجل الابيض على افريقيا واسيا كان. ففي فرق كبير ما بين الاسرائيليين واليهود. تمام. يعني حتى بس ملاحظه صغيره، حتى نجمه داوود ما يعني هاي النجمه الثمانيه ونجمه داوود الحركه الصهيونيه اللي جابتها ولا ما كانت موجوده قبل؟ لا هم يعني عم بيقولوا مستمده من التوراه، يعني هي ما بعرف. لا اوكي، يعني انا بس تصحيح تاريخي. هاي النجمه الثمانيه هاي نجمه عشتار. تمام، تفضل. لا بس عم بحكي هاي النجمه الثمانيه نجمه عشتار، هاي بالاساس كانت يعني هلا الرموز والاشارات والتعابير بتاخذها يعني اي جهه من اي جهه ثانيه في عادي، بس هي اساسا نجمه عشتار، ولم تظهر كشعار. يعني في كل الموروث اليهودي حتى الاوروبي لم تكن هذه النجمه شعارهم عبر التاريخ.
هذه شعار حركه الصهيونيه، هي اللي اوجدته. فيعني يعني طبعا بالتاكيد القوى الاقوى واللي عندها قدره على التاثير اكثر قادره تعمم مفاهيمها وافكار اللي بدها تعممها والى مصلحه تعممها. إذا أستاذ أسامة، يعني حسب كلامك البريطانيين والأمريكيين فيما بعد هم سبب وجود إسرائيل هذا وسبب المأساة في فلسطين. بالتأكيد. وهم كذلك يعني مقسمي المنطقة سايكس بيكو التي قضت على الحلم الكردي في إقامة دولته على أرضه التاريخية، دولته الوطنية على أرضه التاريخية. هذا ما سنسأل الدكتور وليد شيخ. والدكتور وليد، الكرد شعب يتجاوز 60 مليون نسمة في المنطقة، ويمكن الشعب الأول في العالم كله لحد الآن بلا وطن. لماذا؟ لأنه الجيران بينظروا للكرد على أنهم أخوة لهم في الدين، وما دام هن أخوة في الدين ودولهم موجودة، فليست هناك ضرورة لقيام هذا التصور العام الموجود عند العرب وعند الفرس وعند الترك. نعم، في التاريخ الديانات سعت أن توحد الشعوب، سعت، ولكنها فشلت. خلينا نكون بكل صراحة. لماذا؟ لأنه لو الأديان استطاعت أن توحد الشعوب لوحدت الشعب العربي مع التركي مع الفارسي مع الأفغاني وهلم جرا. ولو المسيحية قدرت أن توحد الشعوب لوحدت الألمان مع الفرنسيين مع البريطانيين والذين. إذن يجب في الشرق الأوسط أن نعي إلى هذه الحقيقة. الأديان لا تستطيع أن تجمع بين الشعوب، هناك خصوصيات للشعوب. فالكرد يعني مارسوا بحق الكرد كافة، يعني شو بتتصور من الانتهاكات والجرائم، حتى الإبادة البشرية، ضربهم في الغاز، كل ما يعني يصنف من الجرائم الحرب استعملت ضد الشعب الكردي. ولكن الشعب الكردي حافظ وتمسك بأرضه وبانتمائه وبتاريخه وبجذوره. وكما تفضلت، يعني شعب ب 60 مليون في ضمن منطقة الشرق الأوسط، 60 مليون بني آدم، إذا لم تحقق لهم دولة لن يكون هناك استقرار في الشرق الأوسط. هذا هو مفهوم الشرق الأوسط الجديد. يجب أن يأخذ بعين الاعتبار قيام دولة كردستان، يعني هذا ضروري، وإلا لن نشهد سلاما. أنا بالنسبة للأخوة الفلسطينية اللي عتب صغير يعني عليهم، يعني هلا قلنا الجذور الكردية ضمن الأراضي الفلسطينية والمدن الفلسطينية بما في مدن إسرائيل الذي منه، لم نجد هناك تجاوبا إيجابيا مع القضية الكردية. بالعكس، ما أبدى الكرد بتعاطف، وحتى استشهد مئات من الكرد في سبيل الفلسطينيين أو في سبيل الحق الفلسطيني، ولكننا لم نجد. يعني أعطوني مثالا فلسطيني استشهد من أجل كردستان، لا يوجد. مع العلم نحن بلكي نحن أكثر 60 مليون وهن قليل، بيجوز النسبة هي تلعب دور، ولكن لا أظن. بل بالعكس، هناك تصريحات سلبية من قادة الفلسطينيين، تصريحات سلبية. يعني خذ تصريح خالد مشعل وقت فات أردوغان على منطقتي عفرين عشياي كرد، رحب بالتدخل التركي. يعني هذا الإسلام السياسي، شوف، رحب بالتدخل التركي. محمود عباس قصف حلبجة بالكيماوي من قبل صدام حسين، قال ياسر عرفات الله يرحمه القائد الفتح والأستاذ أسامة الرملي من أعضاء الفتح، قائد الفتح، يعني ما بارك ولكن شجع صدام يعني بوقت ضرب حلبجة. يعني مثل ما حكى جملة مسخرة الله يرحمه، قال شو يعني بدكم صدام يقصفهم بالورود؟ يعني شوف الحكي
هذا يحسب على قائد ثورة فلسطينية. شايف كيف؟ يعني هذا خذ هلا في الفلسطينيين يعانون من الاستيطان بين قوسين، هلا في جمعيات فلسطينية تدعم الاستيطان العربي في إجراء تغيير ديموغرافي في اتجاه الكرد، ما يقوم فيه أردوغان. يعني الفلسطينية فعلا عم يعطونا صورة. يعني إذا الأستاذ أسامة بعد الحلقة راح أبعث له صور جمعيات فلسطينية تدعم مشاريع الاستيطان داخل منطقة عفرين، يعني في المناطق الكردية. شوف السياسة المعاكسة. هذا فهون نقول دكتور وليد، هذا مشان ما ننسى او خربط الامور. هذا لا ما نخربط الامور، نحن عم نحكي عن لا انا من عندي عم بقصد، انا من عندي سأنقل مشان ما انسى، سأنقل استاذ اسامه تعليقك على هذه النقطه. فعلا يعني هل رد الامام جميل الاحسان الا الاحسان؟ يعني المفروض اي النضالين، يعني نضال تحرري كردي ونضال تحرري فلسطيني يجب ان يتممان بعضهما، وقادة النضال يعني للاسف يعني قادة النضال الفلسطيني لحد الان، وكما ذكر الدكتور في عفرين، في راس العين، في خط ابيض، هناك جمعيات يدعمون. إرهابية. ما تعليقك يا دكتور استاذ اسامه؟ الحقيقه هلا في موضوعين دخلنا فيهم، يعني موضوع الظلم اللي وقع على الأكراد من قبل القومية العربية والقومية الكردية تحديدا. يعني الأتاتوركية التركية حاولت يعني قومنة الإسلام وتتريكه، فهذا انعكس على الأكراد وخلى الغالبية الإسلامية الكردية يعني تعتبر نفسها أكراد وفقط أكراد، وهذا حق طبيعي. بالمقابل نفس الحالة ظهرت مع بروز أنوية الفكر القومي العربي من ناصرية وبعثية، اللي هي لم ترى في الأكراد أنهم بيستاهلوا يأخذوا حقوق يعني حتى بحدود الدنيا، انه لازم يتعربوا او يذوبوا في المجتمع العربي. فنتجت هذه بدات بذور المشاكل العربيه الكرديه والتركيه الكرديه. يعني الأكراد والأتراك لم يكونوا أعداء قبل الأتاتوركية، ما كان في خصوم بين الترك والأكراد، لم يكن في خصوم. اصلا الترك او الاتراك، الترك هم بالاصل عمرهم كلهم يعني ما بيتجاوز 200 300 سنه، يعني هم قوميه مخلوطه ممزوجه من عده قوميات. يعني بالتاكيد الترك هم من القوس الصيني، يعني هم من شمال القوس الصيني، وغجر بلغاريا وكذا. بس اساسا من القوس الصيني، يعني اجوا هم يعني الترك اولاد عم اخوات التتر اولاد عم المغول يعني حتى ثقافتهم استاذ اسامه للتوضيح، يعني اناضول، كلمه اناضول يعني ابن امه، لا يهمهم، يعني هي ثقافه موروثه انه غجريه، الاب مين يكون ما امهم، يعني ابن امه، اناضول ابن امه، ابن امه تحديدا، يعني فهي منطقه سميت بهذا، فهم يعني ليسوا بامه، ولكن بنتيجه الدوله الحديثه واتاتورك والاجرام اللي عملوه صار هناك الترك وما بعرف شو. يعني هو ما بدناش نشتت كثير، يعني هي الامم تبنى وتؤسس وبتتطور وبتنهار. يعني في بالانجليزي مصطلح make a nation، يعني كيف تصنع، او how to make a nation، كيف تصنع امه. يعني الامريكان صنعوا امه، الكنديين لليوم لم يصنعوا امه بعد، بس عم بيشتغلوا ليصنعوا امه. يعني اليوم ما في امه كنديه، بس الموضوع لا، ممكن نشوفه بعد فتره في امه كنديه، بس اليوم لما بنقول في امه امريكيه، لكن قبل 400 سنه ما بنقدر نقول كان في امه امريكيه. فالامم تصنع، ما في مشكله يعني، وفي بتموت يعني بتنتهي. الامه العربيه الامه الكرديه قديمه من الاف السنين. بس يعني قصدي يعني مفهوم الامه كمان موضوع يعني متحرك. هلا انا بس دخلت فيها يعني بمرحله تاريخيه معينه حول
بدايات الازمه او بدايات البذور الشقاق ما بين الترك والاكراد وما بين العرب والاكراد والكرد. فلسطينيا الحق يقال انه يعني لا يمكن عد او احصاء عدد الشهداء الكرد في الثوره الفلسطينيه المعاصره، يعني الثوره التي انطلقت في 1965 وهزمت بال 1982 في لبنان في بيروت. قدم الكرد نضالات، قدموا دماء، قدموا تضحيات، في اسماء محصوره، في اسماء لم تحصر يعني للاسف، طبعا لانه الفوضى كانت كثير عاليه. يعني حكينا قبل الحلقه كنا عم ندردش بانه الانويه بذور الفكر القومي العربي كان قاصر بامور كثيره، مش بموضوع العلاقه الكرديه العربيه فقط. من ضمن هالقصور هذا موضوع فهم الحق الكردي، الحق الامازيغي، يعني نفس المساله، يعني ما مش حننساهم، يعني حتى النوبي في مصر، حتى ما حصل في جنوب السودان او ما حصل لبعض المناطق الثانيه. مع ظهور الاسلام السياسي وخصوصا طبعا ظهر عندنا الاسلام السياسي الشيعي وظهر عندنا الاسلام السياسي السني. الاسلام السياسي السني وقع في ارباك اللي حكى عنه الدكتور. طبيعي الكردي لا يمكن ان يقبل، ولا اي واحد عنده بعد اخلاقي يقبل انه السلوك التركي الممارس في حق اكراد شمال شرق سوريا. هذه مساله انا بالنسبه لي محسومه، يعني انا ما عندي لبس فيها، ما عندي اي تشوش يعني في الصوره او غباش. نعم، نكون لك احتراما في شخصيات يعني ثقافيه وطنيه حقيقيه امثالك وامثال المرحوم محمود درويش، طبعا لا ننسى شخصيات، ولكن قله قليله يعني. للاسف هو لما الاسلام السياسي السني عمم نفسه وعمم ثقافته، يعني انا مش بس بحكي، هي ليست فقط مصالح ما بين اخوان مسلمين فلسطين وتركيا، لا هي في ثقافه، يعني هم بيحكوها من منطلق حتى ثقافي. وهون المشكله الاكبر، يعني مصلحه ممكن اليوم في مصلحه سياسيه مثل ما حكى عرفات ايام حلبجه، مصلحه سياسيه، يعني هذه انتهازيه سياسيه لا غير مبرره طبعا، مش انا حتى ما فهمش غلط يعني، بس بفهم المساله في موقعها. المصلحه السياسيه بتشكل مشكله وبتشكل خطوره، لكنها لكن المشكله الثقافيه هي الاخطر، هي اللي بتتعمم بالحاله الشعبيه. وهذا اللي حاصل للاسف عندنا اليوم. فانا بتفهم تماما الرفض الكردي للموقف اللي برز من قيادات فلسطينيه حتى في الشارع الفلسطيني. يعني يعني مثلا انا لما اسمع حكي بلقاءات انه بيحكوا انه والله الكرد ضد الفلسطينيين، لا الكرد مش ضد الفلسطينيين. نتهم باسرائيل ثانيا، نتهم باننا مع اسرائيليين، رغم انه لاسرائيل حق في ان يكون لها دوله كمان، يعني حسب كافه الشرائع السماويه والارضيه، يعني لليهود حق. يعني مثل ما حكى الدكتور، يعني الدين، يعني نقدر ناخذ الدين اساس لتشكيل قوميه او تشكيل امه، هذا موضوع مختلف يعني فيه يعني. لا قصدي انه نتهم اننا باننا اسرائيل ثانيه، يعني زعماء العرب هلا يعني اللي بده يخاصم حدا بيقدر يعني يجيب تهم اللي بده اياها يعني. هلا ممكن يرتكز على مؤشرات، يعني ظهور علم اسرائيل في بعض المناسبات، يعني هذه بالتاكيد بتستفز الفلسطيني، كما تصريح خالد مشعل بيستفز الكرد، طبيعي يعني. هذا مساله في يعني يعني لما انت تمس الحساسيه، لما تمس الفلسطيني بحس حاله انه هو واقع تحت التغييب، تغييب الهويه، تغييب الذات،
انا برجع بقول لك الفلسطيني لا يعتبر نفسه انه محتل فقط من اسرائيل، الفلسطيني بيعتبر نفسه معرض للتغييب، معرض للمحي مثل ونحن نفس المصريين، الحالة، مثل ونحن ما نفس بيقولوا المصريين يعني عايزين يمحونا باستيكا. والكرد نفس نفس الحال، الحالة وأكثر ألما نفس وبأكثر. الحاله الكرديه اللي بيعتبروا انه العرب والترك والفرس بدهم يمسحوا الاكراد باستيكا. فهذا الاحساس بيخلق نوع من الحساسيه، يعني بصير اكثر حساسيه لاي حدث او لاي صوره بتظهر. فبالتاكيد الموضوع مش سهل يعني، واثاره حتضلها قائمه لا يعني ممكن نقول العقود للاسف. طبعا سنعود اليك استاذ اسامه. دكتور وليد، يعني الازمه او اهم الازمه اذا كان هناك ازمه يعني بالعلاقه الكرديه الفلسطينيه او بأزمة بالمنطقة ككل، هو نابع من الإسلام السياسي، من الفكر التطرف، من حتى يمكن من الفكر القومي الشوفيني. شو رأيك وتعليقك؟ يا ريت استاذ سليمان تعيد السؤال لانه صوتك تقطش وما فهمت منيح السؤال. أقول ذكر دكتور استاذ اسامه انه اساس المشكله نابعه من الاسلام السياسي اللي مو قادر يستوعب الاخر، يعني سواء كان مثلا بالسنه المتطرفين اردوغان والعلاقه ما بين حماس واردوغان مثلا، وحتى عند الشيعه وارتباطهم بايران. يعني اذا اساس المشكله نابع من الاسلام السياسي ومن الفكر القومي العنصري. يعني انا بقول الاثنين، يعني الفكر الاسلامي السياسي والفكر القومي العنصري. الفكر الاسلامي السياسي مع العلم الاسلام لا يجيز هذا الشيء، يعني هناك حديث شريف يقول لا فرق بين عربي وعجمي الا بالتقوى. للاسف هذا الاسلام السياسي هو منافق ويمارس الاضطهاد العرقي ضد الشعوب الاخرى تجاوزا لهذا الحديث الشريف. إذا نحن في أزمة إسلامية سياسية. أولا الفكر العربي الشوفيني أو العنصري أو الفكر التركي العنصري نفس الشيء، يعني بيقول لك أنا كل ما يعيش في دولتي هم عرب. يعني هلا مثلا على هويتك على هوية أي كردي في سوريا مكتوب عربي سوري، لا يعترف بكردي سوري. يعني الصفة الوطنية مثل ما تفضل الأستاذ أسامة بالأستيكة بيلمحوه، بيحطوا لك الاسم القومي. يعني أنا كيف أكون عربي سوري؟ يعني أنا لست ضد عرب ولست ضد الثقافة العربية ولست ضد عرب كشعب، ولكن أنا كردي، شلون بدي أصير عربي؟ يعني مثل مقولة في شعر لجوجرخون بيقول لك ما كن عرب بسبب ما كن ترك اف تجمر اف درد، وما كن فارس ما قالوا جانم دبا جارس. يعني يجعلوننا عربا وتركا وفرسا. يعني لا اشرح لاستاذ اسامه، بيقول شاعرنا الكبير جوجرخون بيقولوا القمح بده يسووه ذره. يعني معقول الكردي يصير عربي؟ معقول القمح يصير ذره؟ يعني لا نختلف. يعني العرب هم ساميون ونحن آريين، الترك هن منغول نحن آريين. يعني من العرق نختلف، من الطبيعة نختلف، من الثقافة نختلف. لذلك هذه إشكالية كبيرة. نتحد في نقطة في إنسانية الإنسان حينما يكون هناك اضطهاد. الكرد دائما ينادون بالأخوة، وللأسف لم نلقى من الآخرين سوى الخناجر بدل يد الأخوة. نتحد عندما نعترف بحقوق بعضنا، وأهم حق هو حق تقرير مصير الشعوب. عندما نكون متكافئين أهم شيء نتحد عليه هو حق تقرير مصير الشعوب، كما تفضلت أستاذ سليمان
كما تفضلت بالبرنامج، حق تقرير المصير وفق العهود والمواثيق الدولية. يعني هاي القوانين ما اجت من حالة هيك، عالم ضحت بملايين من الأرواح، حروب كبيرة صارت، الحرب العالمية الأولى 20 مليون، الحرب العالمية الثانية 60 مليون إنسان مات، لحتى البشرية قدرت تعمل هالمواثيق وتخرج هالقوانين تضبط الحياة بين البشر لنعيش كبشر. للأسف حتى الآن في عالم ما تفكر تعيش كبشر، هي المشكلة. يعني كيف قضية فلسطينية لها 100 سنة وقضية كردية لها مئات سنين، وخاصة القضية الكردية يعني 60 مليون إنسان. أنا أستغرب، وهنا أوجه خطابي للأخوة الفلسطينية، ماذا استفدتم من الدول العربية كل هذه القرون؟ لا شيء، لأن الحكومات لها مصالح وكذا. إذا أنتم يجب أن تعتمدوا على شعوب. هناك شعب وهو أكبر شعب يعني في شرق الأوسط، أنا أقول وبدون حياء، الشعب الكردي أكبر شعب في شرق الأوسط. يعني إذا أخذت الدولة التركية وجزرتها من يعني طالعت الشيشان وأكراد وكذا منها، بيبقى القومية التركية لا تتجاوز 30 مليون. والدول العربية في منطقتنا إذا جمعتهم كلهم مع بعض ما بيطلعوا. في منطقة الشرق الأوسط أتكلم، لا أتكلم عن مصر وعن مناطق ثانية. في منطقة الشرق الأوسط أكبر شعب في منطقة الشرق الأوسط هو الشعب الكردي. إذا أن تكسب هذا الشارع إلى جانبك، أنت سيكون لك مستقبل آخر. وخاصة نحن أمام مشروع الشرق الأوسط الجديد. يعني أنا باختصار ألف على مؤتمر عام 2005 في هولير، انعقد أول مؤتمر لديمقراطية الشرق الأوسط، حضره أكثر من 50 برلماني وسياسي دولي، وأنا كنت من الناس الحاضرين ومدعوين لهذا المؤتمر في شهر 11 2005. مستقبل الشرق الأوسط بيد الكرد، هكذا كان مخرج هذا المؤتمر. لأنه، وأنا أعيد لأنه، لماذا؟ شعب ذو تاريخ يمتد إلى آلاف السنين أولا، وشعب لم يقيم مجازر جماعية بحق شعوب أخرى. يعني الكرد لم يرتكبوا مجازر ضد عرب، ولم يرتكبوا مجازر ضد الأتراك، ولم يرتكبوا مجازر ضد الفرس. يعني في منطقة الشرق الأوسط الشعب الوحيد الذي حافظ على علاقات حسن الجوار مع الشعوب الأخرى وله قابلية أن يعيش حياة ديمقراطية وقابلية أن يحقق السلام والأمن الدولي هو الشعب الكردي. في منطقة غنية بمصادر الطاقة والثروة المعدنية والباطنية والمياه، يعني نهرين كبيرين يمرون في كردستان في الشرق الأوسط، أكبر نهرين الدجلة والفرات، ينابيعها من كردستان وتمر في مناطق كردستان، أكبر نهرين. يعني لذلك نداء إلى الفلسطينية، أوقفوا هذا الخطاب البغيض، خطاب اللي بيكره الشارع الكردي، وخاصة تشجيع أردوغان والإسلام السياسي على ضرب الكرد واحتلال المناطق. هذه مهمة جدا. وخاصة أنا قلت حاليا بعفرين أوقفوا هذه الجمعيات التي تساند إقامة مستوطنات عنا. هذه ستشكل لكم في المستقبل مشكلة كبيرة. يمكن أن تكون مشكلة مو بس أخلاقية، لا تكون مشكلة قانونية، ويحاسب الفلسطينيين في المستقبل على هذا العمل. طبعا هذا ليس تهديدا، هذا حق شرعي لشعب يضطهد حاليا، هذا حق شرعي. يعني طبعا هناك أمثلة في العالم، أمثلة كبيرة. القانون الدولي لا ينسى جريمة سياسية، لا ينسى ولا يشطب جريمة سياسية. ضروري جدا يعني الأخوة الفلسطينيين ينتبهوا لهذه المسألة ويحاولوا قدر الإمكان يضغطوا على هذه الجمعيات التي تساند الاستيطان. شكرا. ونحن كمان نستقبل أنهارا من مشاهدي ومتابعي
فايف تي في نوجه لهم تحية. أستاذ عيسى إبراهيم، دكتورة ميديا شيخة، أستاذ إبراهيم اليوسف، شخصيات كثيرة يعني أمامنا يوجهون لكم أرق التحية. أستاذ أسامة، دكتور وليد. أستاذ أسامة، نعود إليك. سؤالي ما قبل الأخير، يعني لو نعمل حلقات، يمكن عشرات الحلقات ما تكفي نوضح الأسباب والأزمات التي عاشها الشعبين الفلسطيني والكردي، ولكن بالنهاية سؤالي ما قبل الأخير هو إلى متى؟ يعني نعرف التدخل الدولي والمشيئة الدولية والإرادة الدولية، ولكن إلى متى نكون خاضعين لهذه الإرادة كما يرسم لنا؟ يعني خاضعين أن نقنع حالنا بما هو يقدم لنا. يعني هل سنشهد دولة فلسطين برأيك ودولة كردستان بالشرق الأوسط الجديد، أم سنكون هناك أمام مزيد من أو أنهار من الدماء والكوارث الأخرى؟ يسلم أستاذ سليمان. بس أنا بدي يعني قبل السؤال سؤال حضرتك بدي أحكي شغلة. حكاية العرب ساميين، هذا العلم أثبت إنه هذا الحكي فاضي. يعني كل موضوع الساميين يعني حكي يعني مش علميا مش راكب. هذا موروث ثقافي أكثر ما يكون يعني علمي. العروبة أو العرب هي ثقافة، وحدت هذه الثقافة، وحدت مجموعة بشرية. العروبة أجت نتيجة تطور أبناء منطقة الشرق، يعني جنوب شرق المتوسط والجزيرة العربية، فأنتجت هذه الثقافة وتعممت وأنتجت هذه التشكيلة. يعني العرب يكونوا ساميين بالاساس. مين هم الساميين؟ موضوع مهم، بس يعني هاي الفكره. وبالنسبه لعلاقه الفلسطينيين بالكرد، لا، هي مش علاقه مصلحه. يجب ان لا تكون علاقه مصلحه، لانه الكرد هم العدد الاكبر، او الكرد حيكون لهم تاثير في المستقبل. يجب ان تكون علاقه المظلوميه. يعني لما المظلومين يعني الطبيعي انه يجتمعوا مع بعض، انه يلتقوا مع بعض، انه يكون في تعليق لسيف الدين ملك كمان. تفضل. لا، احكي لي. تفضل. يعني هاي ارضيه اللقاء. ارضيه لقاء لاصحاب حقوق محقه وعادله. اكثر، يعني انا اكثر ما تكون علاقه مصلحه يعني وحسابات، انه لا، مصلحتنا هون مش هون. لا، ممكن يكون مصلحه نضاليه، مصلحه الوصول الى الحريه، هدف واحد يعني. هي في النهايه بس يعني يعني لا، يعني تبنى على ارضيه انه البحث عن عداله، البحث عن بحث عن حقوق مشروعه و مطلوبه للشعبين. بس والفكره الاخيره الثالثه اللي هي انه بالحقيقه بالتاريخ ما هي عندنا مشكله. بالتاريخ معبى لغابيص، معبى خرابيش. قادر انا اجيب اي خربوشه وارتكز عليها، اقول انه يعني الارمن عملوا هاي المجزره، التركمان عملوا هاي الشغله بالضيعه الفلانيه او بالقريه الفلانيه، الكرد عملوا هجموا على الاشوريين بهالمنطقه هاي. يعني فبالحقيقه انا هون يعني الظلم وقع على الجميع عبر التاريخ. انا بحكي قبل موضوع القوميات، ظهور القوميات يعني. فيعني انا بتصور ما حدش يعني يستطيع ان يرفع صفحه ناصعه البياض الا يكون فيها لطخه هون لطخه هناك كذا كذا. هلا انا بدي لي مصلحه اكبر هذه اللطخه، اكبر هذه البقعه السوداء او اصغرها، هذا موضوع ثاني. بس بالحقيقه يوجد يعني نقط بقع كذا كذا. فحضرتك هلا استاذ سليمان لما حكيت على الوضع الدولي وانه ممكن يشوف هلا الوضع الدولي بفرض حاله. هاي مساله مسلمه يعني. اليوم الروس لما بده ياخذوا قرار بيحسبوا الوضع الدولي. يعني مش عم نحكي على موضوع كرد او فلسطينيين يعني. بس الاساس
احنا ماذا نريد؟ اذا عرفنا بالضبط احنا ايش بدنا، وتشكلت الارادات الصادقه القادره على العمل على ماذا نريد، ومشيت فيه خطوات قادره على صياغه واقع ميداني او واقع محلي يفرض على القوى الاقليميه والدوليه التعامل مع المنطقه بمنظار اخر. لكن الوضع الدولي له اجنداته اللي هي الحقيقه لا بتشوف فلسطينيه ولا بتشوف كرد ولا شايفيننا، شايفيننا انه كيف ممكن يستثمرونا، ولا شايفين اليهود كديانه او كتجمع بشري. الحقيقه مش شايفينهم. يعني انا ضد فكره انه والله انه الاسرائيليين هم اللي بيتحكموا بالسياسه الامريكيه. لا، هذا حكي فاضي. الامريكان هم اللي بيتحكموا يعني بايدن استطاع اسقاط نتنياهو، قدر يجيب صوت يعني رغم كل قوته، قوه الامريكان اسقطوه ولو بصوت واحد بس، مو اسقطوه وجابوا الائتلاف الحالي. فهذول ما بيشوفوناش. يعني هذول مش شايفين اصلا قياداتهم، مش يعني هاي قوة مصالح تحكي بمليارات انت، او بمئات المليارات. فالاساس احنا ماذا نريد؟ احنا فقط نريد استقلال. يعني احنا الفلسطينية بدنا استقلال وبدنا سلطة او قيادات تيجي تستغلنا. برايك انتم ماذا تريدون؟ برايك يعني بدنا قيادات تيجي يعني بدل استبداد غريب بدنا استبداد محلي. فهون المشكله. هلا اذا عرفنا هذا الموضوع فممكن يكون في افاق مستقبليه، بس هو لحد اليوم لا. يعني اذا مسكت المكبره وطلعت يمين وشمال، الحقيقه يعني بتشوف المنطقه ماشيه ضمن حلقه الصراعات. يعني ممكن ندخل بحلقه جديده. المشكله اولا بداخلنا، بازمتنا، يعني مشكله داخليه. بالتاكيد انا هكذا ارى. ولكن قريبا يعني هل سنشهد بالشرق الاوسط الجديد علم فلسطيني كدولة مستقلة كما وعلم كردستان يرفرفان في سماء الشرق الأوسط الآمن؟ أستاذ سليمان، الحروب تحليل سياسي، رؤيتك كأسامة الرملي. الله يخليك. الحروب الطائفية اللي حصلت في ألمانيا وفرنسا بين الكاثوليك والبروتستانت نتج عنها ملايين من القتلى. استطاع الفرنسيين والألمان انهم يعني يبنوا ألمانيا ويبنوا فرنسا كما يريدون. احنا خلينا نشوف في سوريا 10 سنين من الحرب، لكن للأسف لحد اليوم احنا في نفس الدائرة، لأنه لا نعي ماذا نريد. أنت أعجبني شيء بتعريفك أنه عملنا جبهة معا لأجل سوريا ومعا أسقطت سوريا. كانت حقيقة مبادرة، كانت فكرة يعني قابلة، يعني أو مش قابلة، فكرة كان حلوة ينبنى عليها كخروج من الأزمة بمعنى المواطنة وبمعنى الحقوق. نعم ذلك. دكتور وليد، تداركنا الوقت. الكرد، الشرق الأوسط الجديد، إذا كان يعني هل سيكون للشرق الأوسط الجديد علم حرية واستقلال كردستان؟ وإذا لم يكن هل سنكون فعلا أمام سلام واستقرار للشرق الأوسط الجديد الذي إذا استقر سيستقر كل العالم تقريبا، إذا صار هناك فوضى وإرهاب سيمتد إلى كل العالم أيضا. تفضل. في البداية أؤكد على على مبدأ حق تقرير مصير للشعوب. هذا يعني ما بصير يتجاوز، وحتى المجتمع الدولي لا ما في يتجاوز هذا المبدأ.
يعني حتى اذا قلنا في مصالح وفي كل شيء والذي منه، بس هذا المبدا لا يتجاوز مبدا حق تقرير مصير الشعوب. أرد أقول لن نشهد شرق الأوسط سلمي وأمني بدون قيام دولة كردستان، لن أبدا، وبدون حل قضية فلسطينية على فكرة، مش عمال نكون أنانيين بهذا الطرح. الشعوب يجب أن تحصل على حقوقها، وخاصة الشعوب. ذكر الأستاذ أسامة في أزمة يعني داخلية بالبيت الفلسطيني بالبيت الكردي. نحن البارحة سمعنا الكردي في إدارة ذاتية يقتل بأبشع الأساليب معتقل لديها، رغم أنه ذلك الاعتقال كان بدون وجه حق بدون وجه قانوني يعني. فكيف نحن المشكلة في داخلنا، المشكلة بالداخل الفلسطيني بالداخل الكردي. أول شيء كيف بدنا نحل داخلنا، كيف بدنا نوحد أهدافنا. نحن يجب أن نفرق بين هذه الحوادث وبين حق الشعوب، يجب أن نفرق. يعني ما طبعا ألف رحمة للشهيد. هذه الحوادث وجدت عند شعوب كثرة، يعني بأوروبا كانوا يأكلون لحوم بعضهم حتى، شايف كيف؟ يعني الشعوب تمر في هذه المراحل. أصحاب العقلية والذهنية الشمولية والنظرة الضيقة والقصيرة يقومون بهذه الجرائم البشعة. هؤلاء لا ينظرون أكثر من أرنبة أنفهم، شايف كيف؟ يعني أبعد من أرنبة أنفهم لا ينظرون أو لا يجدون. الشعوب، حق الشعوب يجب أن نفرق بين هذه الأعمال المدانة وبين حق الشعوب في تقرير مصيره. أعيد وأكرر، لن نجد شرق الأوسط أمني وسلمي بدون قيام دولة كردستان. يعني إعادة إلى سؤالي وجواب مثل ما قلنا بمؤتمر 2005 أنا وضحت النقاط الرئيسية حتى تحقق الأمن. يعني بدك تحقق أمن الغذائي، بدك تحقق أمن المائي، بدك تحقق أمن الثروات عفوا، هذه الأمور كلها لن تتحقق إلا بقيام دولة كردستان، لأن كل هذه الدول تحتكر مياه. يعني شوف المشكلة المياه بين سوريا وعراق وتركيا بشأن نهر فرات. هذا النهر إذا ضمن دولة كردستان سيكون معالجة هذا الأمر بأسلوب وبقوانين دولية أخرى. الدول الكبرى تنظر إلى هذه الأمور بشكل رئيسي. يسألك زميلنا المخرج عبد الخان تلداري، يعني هل ما تقوله عن دولة كردية والحق الفلسطيني تمني أم تحليل؟ هذا ليس تمني، وليس هذه واقعة، يعني لا يمكن نتجاوزها. ولذلك هناك أزمة في الشرق الأوسط. يعني أحيانا يقال إذا قامت دولة كردية ستزعزع الأمن أو سيزعزع الأمن والسلم في الشرق الأوسط. وأنا جاوبتهم في أكثر من محفل دولي، قلت لهم ما شاء الله نعيش الشرق الأوسط آمن وسالم. يعني هل هناك أمن وسلام في الشرق الأوسط حاليا؟ حتى إذا قامت دولة كردية ستزعزع الأمن والسلام. ففي كذا محفل ومؤتمر دولي كررت هذه الجملة. يعني ما شاء الله، هل في الوقت الحالي هناك سلم وأمن؟ لا. إذا جربوا الوضعية الجديدة أو الحالة الجديدة، الحالة التي تحقق فعلا السلم والأمن، إذا أثبتنا حقوق هذه الدول، هذه الشعوب في دول قومية خاصة بها، إن كانوا فلسطينيين وإن كانوا كردا. هذول أساسا القضيتين الرئيسيتين في الشرق الأوسط. أستاذ أسامة، نحن وصلنا إلى نهاية برنامجنا، ولكن طبعا ذكرت لك أنه لو نبحث عشرات الحلقات أو مئات الحلقات ما نستوفي حق الشعبين الكردي والفلسطيني في مناقشة موضوعهما ومناقشة قضاياهما. ولكن كنت تتمنى سؤالا ولم أسأله لك، هل لك كلمة إلى الشعب متابعي فايف تي في وبشكل عام الفلسطينيين والكرد؟ بالتأكيد، كما لم تنجح محاولات تتريك وتعريب الكرد، لن تنجح
محاولات الحركة الصهيونية في تهويد فلسطين. لكن الفكرة أنا حكيناها قبل، إنه يعني بالتأكيد ما أنتجه الشعب الجزائري في تحرير الجزائر كان خطوة مهمة جدا وتضحيات ضخمة جدا. لكن للأسف رغم أهميته وعظمته إنه كان لابد منه، هذا حق طبيعي، لكن للأسف اليوم بنشوف عشرات الشباب بتموت غرقا في البحر المتوسط لتهرب من الجزائر وتروح لفرنسا. فبتمنى حين تقام الدولة الفلسطينية وحين تقام الدولة الكردية أن تقام لشعبها ولمواطنيها، وما نشوفش محاولات هروب للخارج وإلى. يعني انا حكيتها بصيغه ثانيه، يعني تمام. انا ما حبيت اسمي هون. تماما. اشكرك جدا الاستاذ اسامه الرملي. اخر كلمه لك دكتور وليد شيخو صديقي العزيز، للكرد الذين للاسف هذه الايام يعيشون اسوأ ايامهم وخاصه في اقليم كردستان سوريا. اخر كلمه لك. اخر كلمه، اشكركم على هذه الفرصه، واشكرك بشكل خاص الاستاذ سليمان والطاقم البرنامج اللي معك والتلفزيون ومدير التلفزيون، واشكر زميلي في هذا الحوار، وفرصه سعيده استاذ اسامه. ان شاء الله في حلقات قادمه نكرر هيك حلقات تكون فائده لشعبينا. بالنسبه للشعب الكردي يعني نوجه لهم هذه الكلمة بشكل مختصر: وحدتنا هي انتصارنا، وحدة الصف الكردي. هذا وما يجري حاليا من هنا وهناك والعقبات اللي بيحطوا أمام مسيرة وحدة الصف الكردي، هذه قضايا صغيرة وستزال، لأن شعبنا قادر أن تزيل هذه العقبات. وكما قلنا لن نعيش سلاما وأمنا في الشرق الأوسط بدون حق الشعوب في تقرير مصيرها بما فيها دولتها القومية. نشكرك دكتور وليد شيخو. نأمل ذلك، نأمل أن نرى شرق أوسط الجديد الآمن المستقر فيه راية حرية كل شعوبها، كل مكوناتها، كل أبنائها، ليس الكرد والفلسطينيين ولا السوريين، إنما كل مكوناتها صغيرة كانت أم كبيرة. نشكركم جدا. أنا سعيد جدا باستضافتك أستاذ أسامة الرملي، الصديق العزيز الدكتور وليد شيخو، نورتونا. ونعدكم بحلقات أخرى. نلتقي إن شاء الله، نلتقي بكردستان الحرة، نلتقي بفلسطين، دولة فلسطين إلى جانب دولة إسرائيل، تكون دول كلها ديمقراطية تعددية نابعة من إرادة شعوبها. مشاهدي فيس تي في، باسمكم جميعا نشكر الأستاذ السياسي الفلسطيني أسامة الرملي، الدكتور وليد شيخو السياسي والأكاديمي الكردي المعروف من عفرين الشموخ، عاصمة إقليم كردستان سوريا. انتظرونا في الحلقة القادمة، ويوم الخميس القادم موضوع آخر وضيوف جدد. إلى ذلك الحين نستودعكم، ونتمنى من ضيوفنا الكرام أن يبقوا معنا بالاستوديو 5 دقائق. سنودع المشاهدين الآن، ابقوا أنتم معنا، سنحكي قليلا. دمتم في رعاية الله مشاهدي فيس تي في الأكارم.